النهارده هنعمل معاكم فكرة جميلة جدا من مكان جميل جدا جدا جدا، بس انا مش هقدر اقول لكم فين المكان. انا هسيبكم بقى بذكائكم تعرفوا فين المكان بالظبط. هقول لكم دلوقتي على مكونات الفكرة: ازازة، صدف، مقص، ومسدس بتاعنا اللاصق اللي هو صاحبنا في الفكرة كلها. حاجة زي كده ممكن ما نحتاجهاش خالص، وهنقول في الخطوات الجاية اللي احنا بنعملها. هنجيب المسدس، لازم تكون ازازة من هنا كده سحبة، من هنا واسعة شوية عشان هناخد الجزء ده نقطع، هنخرم خرم كده تكون ازازة ماسكة نفسها كده. من هنا هنخرم كده ونقوم قاصين. خرمنا اهو، فتحنا الفتحة دي وهنمشي بالمقص كده لحد ما نوصل لاخر الزجاجة اهو كده. دي خلاص نبتدي بقى نظبطها بالشكل ده اهي، بالشكل ده نظبط. ممكن نعملها لحد هنا، انا الجزء اللي انا عاملاه الناحيه التانية عاملاها لحد هنا، انتوا بقى براحتكم خالص، المهم انها تبقى زي كده بالشكل ده كده. هنقول هنعمل ايه. هنجيب الصدف بتاعنا بالشكل ده. احنا عندنا الصدف اهي من هنا ابيض ومن هنا ابيض، فاحنا هنخليهم كده، هنحطهم كده بالشكل ده جنب بعض عشان اللولين دول يدوا المنظر ده، يبقوا جنب بعضهم. هنحطهم فين؟ هنا. احنا شايفين اهي ازازه فيها، هنطلع شويه كده بالمنظر ده ونحط كده ونلزق بالمسدس بتاعنا بالشكل ده. ونبتدي نحط الخرز بتاعنا اللي هو الصدف كده، نطلع شويه عشان الفجوات دي تبان من تحت، انا عايزاها تبان. هنلزق جنب بعض زي ما احنا قلنا، الشكل اللي هو شكل بعضه بالشكل ده، ونلزقه بالمنظر ده كده. هنجيب برضو 2 تانيين اهم، هنلزقهم برضو قصاد بعضهم هنا كده برضو. اهم حاجة يكونوا متوسطنين كده بالشكل ده، وهنبتدي نطلع برضو ونكمل. هنطلع بالمنظر ده كده زي ما انتوا شايفين الشكل من تحت، وهنطلع على خطوط متباعدة شوية، او لو الخرز اكتر املوها كلها هتدي شكل اجمل، وهقول لكم هنملاها ازاي برضو. اما انا الخرز اللي عندي اللي هو الصدف زي ما انتوا شايفين كده قليل، فانا هكمل على خطوط متباعدة شوية بالمنظر ده اهو. وهنطلع برضو نفس الطريقة من فوق وهوريكم. مشينا اهو، جينا فوق كل اتنين جنب بعض حطينا واحدة فوقيهم، كل اتنين حطينا واحدة فوقيهم، ومشينا على نفس الطريقة صدف اهو، كل اتنين حطينا واحدة فوقيها، اتنين واحدة فوقيها، ومشينا بالطريقة دي، بقت منظرها كده. هنطلع بقى باللي زي كده مثلا الصدف ده، هنطلع ازاي كده؟ هنحط فوق كل اتنين برضو اهي واحدة، وهنمشي بالطريقة دي فوق كل اتنين واحدة عشان نرجع نعمل من ده فوق تاني، وهوريكم حاجة زي كده برضو اهي. افتحها بالشكل ده، هنعملها، هنجيبها ونلزقها كده، نعملها زي الفراشة هنا كده، وهلزقها برضو وهوريها لكم. لزقناها بالشكل ده، وكل الصمغ ده اللي هو المسدس ده اللي هو الشمع اللي انتوا شايفينه ده بيتشيل، بس بعد زي ما انا قلت كم مره بعد ما بينشف خالص عشان الحاجه بتاعتنا ما توقعش. كمان واحده عندي وهعملها من الاتجاه الاخر قصاد منها الناحيه دي. عملنا ورده زي دي كده اهي بالمنظر ده،
جبنا الصدف وعملناه، حطينا شمع وبعدين ابتدينا ندورهم كده على نفس الاتجاهات. عملنا وردة وهعملها لكم هنا برضو اهو في المكان بين الفراشة كده اللي احنا عملناها اهو. هنحط الصمغ كده دورية ونبتدي نحط الصدف اهو. ادي واحدة وبعدين يكونوا سوي بعضيهم، وادي التانية اهي بالشكل ده، ادي التالتة كده جنب بعض كده، وادي الرابعة بتاعتنا بالشكل ده. بقت وردة زي ما انتوا شايفينها في الزهرية بتاعتي اهي. استنى هنلزقها تاني عادي مفيش اي مشاكل اهو. هنلزق كده المسدس بتاعنا ما يكونش سخن قوي عشان الزجاجة بتاعتنا دي اللي هي الازازة ما تقومش داخلة مننا جوه بالمنظر ده اهو. بقت وردة بالشكل ده. كل ده هيتشيل، المسدس ده اللي هو الشمع ده اهو بيتشيل لما بينشف، وهنوريكم المنظر الجميل في الاخر هيبقى ازاي. خلصناها بالشكل ده بالخرز اهو بالمنظر ده. ممكن نحط عشوائي، ممكن نمشي بالتدريج اللي يريحكم. الفلين ده بقى هناخد كده قطعة، ده على حسب الرغبة يعني، اللي حابب يحط يحط، مش حابب يحط يحط اهو. ممكن بقى نعملها دورية ونقوم حشرينها هنا كده، حشرينها عشان نحط فيها الورد بتاعتنا اللي احنا عايزين نحطه بالشكل ده كده اهو. ونقوم حشرينها هنا كده، نقعد نعمل لحد اهو كده بالمنظر ده، ونقوم غارزين اللي هو مش طبيعي، الورد بتاعنا اللي مش طبيعي بالشكل ده، نقوم غارزينها كده ونقوم هتبقى محبوكة بدي بالمنظر ده، ونقوم ايه فاتحين فتحة ونحط فيها الورد بتاعنا اللي مش طبيعي. حطيناها بالشكل ده وفتحنا الفتحة زي ما انا قلت وعملنا الورد بالشكل ده. بقت الفوزة بتاعتنا بالمنظر الجميل اللي انتوا شايفينه ده، ودينا اوحينا الفكرة من مطرح ما احنا موجودين. جبنا النوع التاني اللي هو البلدي بتاعنا او اي نوع انتوا حابينه اللي انتوا تستخدموه اهو، ونقوم حاطينه كده بالمنظر ده اهو. كده منظر كده هنرصه بالشكل ده كده اهو. ده ممكن نحط فرع تاني بالشكل ده اهو. بقت بالمنظر ده الزهرية بتاعتنا الجميلة او الفازة بتاعتنا بالشكل ده اهو. عملنا الفكرة الجميلة اللي انتوا شايفينها دي من مطرح ما احنا موجودين.